السلام عليكم. السلام عليكم رب الديزات، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. اليوم الله غالب هذا وين بغينا نقصر معكم شوية. Tous les jours اليوم بغيت نديكم فيديو صباح، نوض trop tard، نوض fatigué، راك تعرف مع الخدمة، donc j'avais vraiment pas le temps باش نديكم فيديو. غير سمحوا لي les DZ، والله العظيم déjà لو البارح شفتو كي صبحت vraiment fatigué. قلت انا دروك tiens راها الساعة تشير راها 8:40 مساء، قلت والله غير نخلفكم la vidéo اللي ما درتها لكم شي من الصباح. راني انا وتوفيق، انا مهودين انا توفيق نحوسو، راه توفيق قال لي خرجني بابا، هذا وين انا خارجين انا ولدي. العمل والصرامه. واخويا شاك بغيت تاكل توفيق؟ بغيت توفيق بغيت يضرب البيتزا، راني غادي spécialement pour توفيق نشري له البيتزا، بغيت يضرب البيتزا urgent. الحال راه ça va، حمان شوية عاود ولا l'après-midi. اليوم كانت الزوج تاع العشية ولا بحال شوية تزير، ودروك في الليل ça va برد الحال، تكون واحد 25 degrés هكا 24 degrés. غير كنت نشوف الاخر، قلت لكم راه 8:40، هذا ورانا خارجين انا وتوفيق، دوك نديه نشري له بيتزا. هذا كان يخدم bien la pizza هنايا في الاخر، ومن بعد ولات ما تعجبناش la pizza تاعه، alors غادي نديه وين فطرت انا وخويا ياسين. بعد نسلم على خويا ياسين، تحياتي الخالصة اليك خويا ياسين، ياسين وعرب تيبازا. قال لي واحد الوقت كنت ناكل واحد البيتزا شابه، قلت له وين؟ قال لي عند bâtiment حسناوي، قلت له ça existe toujours هذيك كاكتوس، بصح ماشي كيما تاع بكري، je pense pas كيما تاع بكري. En fin de compte رحنا كلينا فطرنا انا وياه ensemble في la pizzeria كاكتوس، وانا عجبتني la napolitaine، ديتها فيها les anchois فيها عجبتني. دوك ندي انا وحده napolitaine، توفيق مش عارف شنو ندي لها بالك 4 fromages، واختها جا في قلبها ساندويتش شاورما من عند 122. Alors رانا غادي نروحو ensemble en même temps نقصرو معاكم. راك شوف برد الحال، y a pas trop de monde. عمي عباس هنا راك شوف راه تصفر مداري عندها الغاشي. اليوم غادي نديرو trajet ليلا من داني يفوت الصباح، من صباح بكره. صباح الخير les DZ، اليوم مساء الخير les DZ. والله لا توحشكم، والله لا شوف قبيلة كنت باين نديركم vidéo après-midi، ومن بعد تلاقيت مع واحد الصديق، donc j'avais pas le temps باش شدني بالهضره وكلش، غير لا غالب des fois تجي كيما هكا. قلت والله غير نخلفها لكم ونقصروا ensemble، وبغيت نديرها لكم live la vidéo. بعد je me suis dit قلت انا live des fois la connexion ما تكونش مليحة، قلت انا نقصروها هكا ensemble c'est mieux. طلعوا ترافقوني en même temps 2 jours vraiment هادي عييت، هادي يومين ça fait pas ça fait longtemps ما عييتش كيما هادي يومين اللي فاتت، مانيش عارف ولا عليا بالعيا مانيش عارف. Donc هادي ça arrive كيما هكا فاهم، تبكار كل يوم تبكار، غدوه كذلك la même chose، غدوه ان شاء الله باذن الله تاني راني مبكر باذن الله. Donc راك تعرف العمل والصرامه، وهي دايرة كيما هكا، هي دايرة comme ça. مزيان الحال راه l'après-midi راه زعما bien. او même توفيق راه داري لبس الشورت، راه لابس، انا le contraire انا درت الشورت نبدا كاع نهار انا داير السروال تاع jean، donc débrayé قلعت حاشاكم، حنا les DZ نقول كيما حاشاكم راك فاهم، عزاك الله خويا، حاشاكم les DZ. قلعت التينيسا مع كاع la journée والسروال، donc نحوس غير فاهم débrayé. من صليت المغرب لبست العباية، عاود قلت نخرج بالعبايه، عاود قلت لا باغي نطلق روحي هكا باغي نقعد خفيف. Alors قلت نقصر معكم تشوفوا معكم شوية منا باش تشوفوا ال trajet ليلا. فوتو كوموندو ساندويتش تاع شاورما في 122، après ندورو عند كاكتوس. توفيق شا تاكل؟ بيتزا؟ تكلم عن هذا. La jeunesse تاعنا راهم مريحين، راه ماكطا بولفار تاع ماكطا ليلا كاش غاشي بزاف. يا واحد الوقت ملي كانت. كانوا عندك ما داروش la Macta 2، كانوا la plupart des gens كانوا يجوا بزاف هنا la boulevard تاع la Macta. هي d'un côté حنا ريحنا والله العظيم، كي تكون انا je préfère كيما هكا ما كاش الغاشي بزاف au lieu que الغاشي بزاف وتخرويد فاهم نفسك كيف قلع الهمجية وقلع. je préfère كيما راك والفت ال calme، كما قالت لك اختها والفت وحدك قالت لي. donc je préfère boulevard تاع la Macta كيما هكاك، مش ما كاش غاشي بزاف. واحد الوقت كانوا نقول لك يجيبوا خيران ويجيبوا منا خوتنا، ماشي انا je suis pas contre نزعقوها، ماشي ثاني بعد مرحبا ب tout le monde، هذه بلادنا كما قال لك مرحبا بكاع العالم كاع سيدي. شو je préfère le calme، تكون calme هكاك فاهم ال calme. و le contraire دروك بولفار تاع la Macta اللي داروه جديد في سيدي الجيلالي في المكسيك، راه دروك تعرف واحد ال monde. يعني يقول لك ذاك النهار ديت كان معايا frangin، جا ال frangin تلاقيت انا وياه، ايا قال لي روح عنده البز منا، ايا دينا البز. يعني ما تبقاش تعس même بولادك، ما تبقاش تعسهم. 122 عندها الغاشي، حصلت لي اختها مع هذا 122، حنا بينا غادي ندو بيتزات وهي مقلشه راك فاهم، قالت لك لا انا راني باغية الشاورما تاع 122، خلوا le monde كيا ماشي غنخلصو نقلعو ال tour تاعنا نكوموندو هاك هاك والله ما فهمت. انا راه تحسب انا راني هذا وراني نايض، انايا غادي ندير قهوة راك فاهم، وحده كابس 122 خو اشوف مقالعه كولا. بصح c'est vrai تاني كيخدمو des bons sandwichs، تاني خدمو des bons sandwichs و service rapide، عندهم ربعه تاع les salles ولا ردخ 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 وحاجه بوخه بخفاف راك فاهم. Oui ها كاين تاني واحد حدا هنايا و 122 خويا 122 انا كوموندو مش هكا كي غادي نديرو اصغر الغاشي راه. حصلتنا اختها. هي 30. شوية صاحبي من الاول. واحد عربي 30 ياك دي معايا. قالعوا تورنا روح توفيق روح توفيق. حصلتنا اختي.